بعد مرور أكتر من سنة على جائحة كورونا بقينا نركز أكتر في صحتنا، بس لسه في بعض التصرفات الغلط بنعملها، ومع استمرار الجائحة لازم نفهم أسبابها ونصلحها سوا. من الغلطات دي التواجد في الأماكن الزحمة من غير ما نكون ملتزمين بالإجراءات الاحترازية. التواجد والاختلاط في الأماكن الزحمة زي المواصلات وأماكن الترفيه والأسواق بيساعد على نشر العدوى، لأنه بيكون في احتمالية وجود شخص حامل للفيروس من غير ما يكون ظاهر عليه الأعراض، وده ممكن يزود احتمالية العدوى اللي ممكن ننقلها لأهلنا والناس اللي عايشين أو بنتعامل معاهم. عشان كده مهم جدا إنه بلاش نروح الأماكن الزحمة إلا لما يكون في سبب ضروري، وإذا كنا مضطرين بسبب ظروف شغلنا أو دراستنا فلازم ناخد بالنا ونعمل كل الإجراءات الاحترازية زي لبس الكمامة بطريقة صح، ونحافظ على متر على الأقل بيننا وبين اللي حوالينا، وده غير غسل وتطهير إيدينا على قد ما نقدر، وطبعا نغطي وشنا لما نكح أو لما نعطس. لما نفهم التصرفات الغلط هنقدر نصلحها ونسلم من سلبيتها ونعدي الجائحة بسلام.